كتصبح بعض المرات راسك طالع لك في راسك. اللي وقع لي انا دابا، وصلني واحد ال message، وعمري هضرت في هذا ال sujet هذا، عمري هضرت في هذا الموضوع. واحد البنت قالت لي: خلود، دعيتي معانا وانا كنشوف الفيديو والدموع تغرغروا لي في عيني. انا اكثر انسانه تظلمت وبزاف، رغم انه خارج على الموضوع. انا حسيت به. علاش؟ لان ما يحس بك غير المظلوم. انا تظلمت بزاف بنات، وماشي من عند براني وماشي من عند الناس، انا تظلمت من عند الناس قرابين وبزاف، وفي صغري وانا ما قدرش ندافع على راسي، وفي كبري، يعني واخا انا كبرت دابا، اقسم بالله الا تصدمت وبزاف وانا سكت. علاش؟ حيت واخا يسمح لهم ربي، انا والله ما نسمح لهم. علاش؟ الظلم اصعب حاجة هو الظلم. طيح شي حاجة عليك من السما، من الارض، تينا ما فاهمه والو، طيح عليك السما الارض هو الظلم. وان شاء الله يا ربي قدرني غنمشي نديك المقام، انا عارفه شنو غنقول بيني وبين الله. اقسم بالله ما نسمح لهم كيف ما اذوني وظلموني، والناس قرابين ماشي بعادين، ردوا بال ما يأذيك غير قراب. بما ان كنتسنى عماد يجي، كان عنده الشغل، فاش نفطروا انا وياه. حنا ما كنفطروش بكري، كنفطروا شوية معطلين حتى مع 11 هيداك. دعيو مع بنات اللي عندهم امتحانات، والولاد والوليدات كاع اللي عندهم امتحانات، دعيو معاهم يا ربي يعاونوهم وينجحوهم ويعطيهم ربي يعطيهم الذكاء ويتثبتوا وان شاء الله بالنجاح وبالتوفيق، والله يفرحهم ويفرح عائلتهم وامهاتهم والاباء ديالهم. عرفتي الامهات والاباء كيفاش كيكونوا مساكن تاهما متوترين مع وليداتهم، كتكون ديك الفترة صعيبه. انا دوزتها مع خولد، انا ما وصلتش الباك صراحه، ولكن مع خوتي كان واحد التوتر صعيب بزاف. انا ما دركتش نوصل، كانت الظروف وما وصلتش. ايوا الله يسهل عليكم. انا شفت غير خوتي في ديك الايام، وداك الشيء راه واحد الاحساس صعيب. الله يسهل عليكم بالنجاح والتوفيق، ويا ربي ان شاء الله يدوزكم امتحانات مزيانين بالنجاح بالنجاح بالنجاح، يا ربي يوفقكم ويعطيكم ربي كاع ما كتمناو، كاع الوليدات والبنات اللي عندهم. شوف، بقات لي هضر على برنسيسه. انا صراحة كنتمنى من كل قلبي تكون النهاية ديالو يا ربي تكون لاله العروسة من اللقب ديالهم. انا واخا ما كنتفرجش في لاله العروسه، ولكن الفيديوهات اللي كيطلعوا عرفونا على برنسيسه شكون هي. علاش حنا ما عمرنا نحكموا على الحاج؟ دابا المغرب كامل كيبغيها، نتحدى شي واحد يقول دابا ما كيبغيهاش. علاش؟ التدرويج ديالها، التدرويج دراجله درويشه، ربي بغى، سبحان الله شو السبب كيفاش غيجي ربي يسهل عليهم حيت قلبهم مزيان. علاش كنقول لكم؟ راه حتى شي واحد ما كيعرف شنو كتب له من هنا غدا، ولكن حيت هي درويشه وقلبها مزيان، المغرب كامل كيبغيها دابا، كلشي كيحماق عليها هي والراجل ديالها. الله يسهل عليهم، ونتمناو من الله ديك الظلم اللي ظلمت وديك داكشي اللي وقع لها وديك المعاملة صراحة ما تستاهلش، ولكن ربي كيبغيها. ربي ملي كيعملنا شي سبب كيكون الا وفيه الخير لينا. هذاك السبب باش حنا بغيناها، عرفنا عليها وعرفنا برنسيسه شكون هي، قلبها مزيان، لا هي لا راجل ديالها، نواو الحلال، وربي ييسر لهم باذن الله. دعيو معاها دير. المهم نعمل لكم هاد الميساجات هنايا، هادو الناس اللي صيفطوا لي هاد الصباح. شوف، انا كنكون فخورة انني كيعيطوا لي ام ادم. الحمد لله يا ربي، نتوما عارفين ادم كيفاش ربيتو وكبرتو، الله يحفظو يا ربي. والحمد لله فرحان بزاف بالزواج ديالي، مرتاح لان مع الانسان الصح، وكيشوف وكيفهم وكيحس. اصلا هو ملي تلاقى عماد وداكشي بغاة بزاف، وداكشي حس احساس الاطفال، فهمتوا. والحمد لله على النعمة د الله اللي كيعطينا، اللي هي العوض، نعمه مزيونه من عند ربي. الله يفرحكم يا ربي. وانا الحمد لله ما عندي مشكل تاع مع واحد، الناس كاملة كتبغيني، كلشي كيقول فيه الحمد لله كلمة الخير. يقول فيك شي كلمه، انا نتوما عارفين غير ديالك. وانا اصلا ما كيأذينيش براني، كنقولها ونعاودها، عمر براني اذاني، اذوني ناس قرابين وبزاف. والحمد لله على كل حال. باش تكونوا عارفين، راه قبل الزواج تاديت، وحتى ملي جوجت بغاو ياديوني، والحمد لله راجلي بقى مشروط، الحمد لله ربي.